تتذكر أحلامك لما كنت صغير؟ تتذكر قديش كان عندك طاقة وحب للحياة وكنت مفكر إنك رح تغير العالم، ولا نسيتها مثل ما نسيت مين أنت؟ وهلأ يا دوب عم تمرق يومك، شو صار؟ وين راحت؟ مين أقنعك إنك تصغر حالك وتعيش على قد الخوف، وفوق هاد تبرر خوفك وتعمل حالك مو شايفه؟ قبل ما تقلي الحياة كسرتني، الحياة بتكسر الكل وما بترحم حدا، بس في منا بيتذكر مين كان وبيقرر يرجع يبنيه من جديد، مع إنه بيعرف طريق مو سهل، بس كمان بيعرف إنه هذا هو الطريق يلي بيسترجع فيه ذاته وحبه للحياة وطاقته وأحلامه. لما تقرر ترجع لذاتك وأصالتك لا تستعجل، يلي انهدم على مهل بينبنى على مهل، بس كل خطوة بهالطريق بترجع لك جزء ضايع منك. أنا هيك والباقي على الله.